أحوال تعرض الإنسان كالسعال، القحة والعطاس والتثاؤب وما شاكلها، فربما يعرض أحد هذه الحالات أثناء القراءة فتنقطع الكلمة، ولا بد من الموالاة بين حروف الكلمة وبين الكلمة والكلمة وبين الجملة والجملة. هذه أمور لا بد أن يؤتى بها بشكل متوال، والتوالي بين الحروف أضيق، المطلوبية فيه أكثر من التوالي بين الكلمة والكلمة وبين الجملة والجملة. فمثلا لو قال أراد أن يقول الحمد لله رب العالمين في سورة الحمد، قال الحم وعطس أو سعل أو تثاءب، ما يقول عقبها دل الله، يقول أنا قلت الحم طلعت من دون دال، وعطس ودل الله، ما يصير هذه كلمة واحدة انفصلت حروفها، يرد يعيدها يقول الحمد لله حتى تصير كلمة مضبوطة. أو قال مالك يوم أو عطس، قال الدين، انفصلت، مع أن هذه كلمة الدين كلمة غير كلمة يوم، لكن بينهما ارتباط. مالك يوم وعطس أو سعل، ما يقول الدين رأسا، يقول مالك يوم الدين، حتى يصير ارتباط بين الكلمات. فهذه لا بد من مراعاتها. أحيانا يأتي كلام في وسط القراءة، مثلا كان يقرأ سورة الفاتحة وسلم عليه شخص، يرد عليه السلام، يجب أن يرد. زين، قال الحمد لله رب العالمين، وهذا سلم، قال له عليكم السلام الرحمن الرحيم. هنا صار فاصل، شوفوا الحمد لله رب العالمين عليكم السلام الرحمن الرحيم، مع أن الرحمن الرحيم صفة أوصاف، الحمد لله رب العالمين هذا وصف، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم هذه كلها صفات. فلما فصل بينها بشيء ما تم الارتباط بين الجمل، يرجع يقول الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، حتى يحصل ترابط في الكلام. أو مثلا عطس، يستحب للإنسان إذا عطس أن يحمد الله سبحانه، يقول الحمد لله رب العالمين. وأيضا يستحب له أن يضيف إليها الصلاة على النبي وآله. ومن يسمع شخصا يعطس يستحب له أن يسمته أو يشمته، يسموه تشميت أو تسميت. شنو يعني تشميت؟ يقول له يرحمك الله، مستحب.
يقول له يرحمك الله. زين، ذاك شي يرد عليه يقول له يغفر الله لك مثلا، أو غفر الله لك. هذه مستحبات. الحين مرة واحد ما قاعد يصلي وهالتفاصيل كلها يسويها، عطس وقال الحمد لله رب العالمين، في مضمون الرواية أن شخصا من أصحاب الإمام، يمكن الإمام الباقر صلوات الله عليه، عطس عند الإمام كان قاعد وقال الحمد لله رب العالمين. الإمام ما قال له يرحمك الله، فاعترض على الإمام، قال له يا مولاي ما قلت لي يرحمك الله. قال لأنك بخستنا حقنا ما أعطيتنا إياه. قال ما حقكم؟ قال أن تقول بعد ذلك وصلى الله على محمد النبي وآله وسلم. زين، حين مرة واحد مو بالصلاة هالتفصيلات كلها يسويها، يعطس ويحمد ويصلي، وذاك يقول له يرحمك الله وهو يقول له يغفر الله لكم. هذه كلها أمور زينة. في الصلاة شنو الوضع؟ قاعد يصلي بنص الصلاة عطس، يقول الحمد لله رب العالمين. إيش يقول؟ هذا ذكر، هذا ذكر. وأيضا يصلي على النبي وآله، أيضا يفعل في الصلاة. رواية معتبرة عندنا تقول كل ما ذكرت الله عز وجل به أو النبي صلى الله عليه وآله فهو من الصلاة. بالصلاة لو الإنسان يذكر الله سبحانه، يصلي على النبي وآله صلى الله عليه وآله، ما يضر، ما يخدش بصلاته، هذا كله من ضمن الصلاة. زين، لكن الحين فرضنا اكو واحد قاعد قباله قال له يرحمك الله، ما يصير يقول له يغفر الله لكم. صار كلام ويا إنسان، قاعد يتكلم ويا شخص، ولا يجوز للإنسان أن يكلم إنسانا آخر في الصلاة. إما ما يرد عليه، إذا بعدين عقب الصلاة يقول ليش ما رديت علي؟ قلت لك يرحمك الله. يقول لك أنت صلي، أجي أحكي وياك يعني بالصلاة؟ وما يصير يشيل إيده يقول اللهم اغفر له، يدعو يكلم الله سبحانه يصير. أما يخاطبه يقول له يغفر الله لكم ما يصير. الحين محل شاهدنا قاعد يقرأ سورة الحمد، اهدنا الصراط المستقيم، عطش، قال الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا كما هو أهله وصلى الله على محمد النبي وآله وسلم صراط الذين أنعمت عليهم. انفصلت اهدنا الصراط المستقيم، انفصلت عن صراط الذين أنعمت عليهم. هاي صراط الذين هذه بدل من اهدنا الصراط. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين، والبدل يرتبط مع المبدل، فيرجع يقول اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.